الله، ولك سيد، والله هذا منين طلع هذا السيد؟ يابا تعبت بالله ما اقدر. لو خاطر الله، هذا وين اروح اشوفه؟ والله هذا السيد خبرني، اروح بكل مكان اشوفه. شنو هذا؟ هم زين ما شافني، ولا والله هم زين ما شافني. خليني اطلع من هذا الطريق لا يجي وراي. لا مرت الاخ. لك يا سيد والله، ولك سيد، ولا يوميا طالع عندنا شغله شكل. وين نروح من هذا الخاطر؟ الله زين راح، خلي شوي استراح، يوميا جالطنا. يا الله. الله. وليش بيك اخوي علاوي؟ ولا يابا ايش بيك علاوي؟ دقوم يا اخوي، دقوم ايش بيك؟ دقوم ايش بيك؟ انت السيد؟ لا انا مو السيد، انا علولي صديقك. اخي واحد جنني والله. يجننك علاوي. علاوي ام كان ما انت الشجع على هذا الشيء. هذا رجال عمره 60 سنة وعنده فد لياقه بدنية حلوة يا اخوي يا علاوي. بس هو موجود لو لا؟ ما موجود، هو راح، قال روح شوف هذا ايش بيه. هم زين طمنتني راح. انا من اشوفه ادخل رعب. امشي خلي اوديك عليه لو سيده، انا بالعكس اشجعك على هذا الشيء. ما اروح، انا ما اروح. لا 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 امشي. امشي. اخاف يخوفني والله. ما يخوف، قوم انت معي قوم. يلا تمشي. ايان وصلنا يا اخوي، تمشي لا تخاف. شلونك سيد؟ يعني اقعد يمك ما تسوي شيء. شيء ما سويت على والله. استريح. بالعكس اتعلم، اتعلم من السيد، السيد يعلمك على الرياضة. ايه ما ابي شيء، رياضة، رياضة حلوة والله. انصح الناس تلعب رياضة، سباحة حلوة، جيمناستيك حلوة، قدم حلوة، سله حلوة، طايره حلوة. يعني تنصحهم بالرياضة؟ انصحهم بالرياضة. سيد. ها هسه ارتحت؟ من هسه ما اخاف والله. والله هذا هو. انا بطل، انا بطل. هذا هو. دخل عضلات وين وصلت؟ هسه شنو تيجي هذا؟ لا هذا شوية كان عندي خوف صحيح، بس هسه راح. هذا هو عافية سيد، هذا هو. سيد خو ما تسوي لي شيء. لا لا روح، كل شيء ما اسوي لك.